غانم زرلي، مرحبا بنا في عنابه. مرحبا بينا في عنابة. في عنابة مش جيراننا، عنابة كيما تونس، ما فماش فرق يعني. اليوم احنا حاضرين في افتتاح مهرجان عنابه الفيلم المتوسطي، اجواء مختلفة شويه. بابا، الحقيقة أنا متفاجئ لأنه تنظيم في أعلى مستوى. معناها ماناش نحكي احنا في تونس، عندنا festival كبير يعني soi-disant ال tapis rouge وكل. كي تشوف انت في عنابه بعيدة 5 سوايع على Alger، un festival ما ماخذ صدى هذا والقيمة هذه والخدمة على détails الكل في التنظيم وكل، on était très bien accueillis، vraiment bravo. حضور تونسي محلاه. اي بالطبيعه، تحسنا كيما l'équipe nationale، احنا solidaires مع بعضنا هكا. انا عندي ورشه فن الممثل بتبدا بعد غدوه في مهرجان عنابه، والحقيقة فرصة لي انا نحب نشوف les jeunes algériens شنو يخموا، كيفاش يحلموا، et surtout الحاجة البنينه برشا انه احنا في الجزائر يتفرجوا فينا كيما في تونس. هذه تكون remarqué في الشارع، معناها يقفوا لك الناس بالكرهبه ويتصوروا معاك، vraiment une ambiance particulière والله.